لا لا. يلا صور. امن يا. هلا صور يا زلمة، ما في شيء. امن يا. تعال يا زلمة. خلي امن عباس. نقم باروت. لك صور يا زلمة. بقدر بقدر. بس تعالوا هون هلا. تعذبنا كثير يا زلمة. سوريا بدها. شو بدها سوريا؟ حرية أبو حافظ بده. بدنا نيك خواتم يا عم، بس طول بالك. بدهم حرية، نعم ربهم وربهم. هاي هي الحرية اللي بدهم إياها. تمام بلد؟ اطلع اطلع خلص اطلع. تعال شوف بلد، تعال تعال شوف. الأسد أو نحرق البلد. الأسد الأسد أو نحرق البلد بالكامل إذا في خوان. نار ربهم يجحشون. جا جا جا. جا جا. عالم جحاش عمي ما يعرفوا انه احنا نحرق البلد. سوريا بدها حرية واحنا بدنا.